سلام، بغيتي قطبان ديال العيد يجيوك كفتين ولداد؟ اجي تشوفي اسرار تحضيرهم كيبون باش يجيك روعه. Enregistrer الوصفة عندك بحيث غادي تحتاجيها. غادي نحتاج كمية ديال اللحم قطعتها قطع ما صغار ما كبار moyen. كندير شوية ديال القزبور يابس، شوية ديال الابزار، شوية ديال الخرقوم اللي كيبقى اختياري انا كنديرو، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الملحة، وكندير واحد راس معلقه ديال الكمون حتى هو كيبقى اضافه اختيارية. كاين اللي كيديروا مع العطريه وكاين اللي حتى كيشوي اللحم عاد كيديروا من الفوق، كيبقى اختياري. كندير شوية ديال الخل هو اللي كيعطينا ديك الهشاشه، وشوية ديال القزبور، وواحد بصله متوسطه مشلضه رقيقه. صافي كن mariner اللحم ديالي وكنخليه يرتاح واحد ساعة ونص. هي يستحسن تبيتو ليلة كاملة في الثلاجه، هذا هو السر ديالو. من بعد ما ترقد كنستفهم في القطبان ديالي وكندوز نشويهم فوق الفاخر اللي يكون ما مزنتش بزاف، غير شوية يلا ديك العافية كتبقى تطلع منه. كنبداو نطيبو فيهم وصافي. حاولوا ما تحرقوهمش، غير كيذهبوا وصافي، حيت كيتكنززوا من بعد وصافي. هادشي اللي كاين. ما تنساوش تشاركوا معايا تطبيقاتكم الفيديو المقبل ان شاء الله. بالصحة والراحة وعيد مبارك مسبقا. بسلامه.